بالنسبة للحج هذا كان المفروض ما تعطيهاش، والآن لما أعطيتها إما أن تعيدي إخراجه أنت من عندك تتخلصي منه، وإما أن تخبري من حجت بمال حرام حتى كذلك تخلص منه، لأن الحج لازم أن يكون بمال الحلال. إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرنا أن من كان زاده حلالا وماله حلالا وثوبه حلال ومركبه حلال، عندما يضع قدمه على الغرس ويقول لبيك اللهم لبيك، يقال له لبيك وسعديك، حجك مبرور وذنبك مغفور وسعيك مشكور. أما إذا كان بالحرام فإنه عندما يقول لبيك يقول مالك حرام وزادك حرام ومركبك حرام، لا لبيك ولا سعديك، فحجك مأزور وليس مأجور. إذن انظروا إلى الفرق بين الحلال والحرام في قضية العبادة. فلذلك إما أن تتخلصي من المال أنت وتخلي ما أعطيتيه لوحجة هدية منك دون أن تعكري صفوها وتحافظي على العلاقة نتاع الود بينكم، وإما إذا ما قدرتيش تخبريها وهي تدبر حالها باش تتخلص من ذلك المقدار حتى يبقى حجها بالحلال. نعم. الله الموفق.